برنامجنا اسمه الساعة المجنونه. الله يستر. شنو الشيء اللي تتمناه تغيره بحياتك؟ بس تقول اغنية انا. اي والله. زين، انا اسال الجمهور، اسمه بليارد لو برياد؟ برياد. راح افرش لك اياهن، بيهن ارقام. في شيء مو على شنو؟ يلا صفطهن ترى انا YouTuber؟ نوب حايل. السنة شو رقم 2؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. طبعا اول مرة اسوي برنامج حلقات، يعني لقاءات. جاهز؟ جاهز. طبعا اخوان، اليوم برنامجنا اسمه الساعة المجنونه، وضيف الحلقة ضيف حلو يخبل مرتب، الجمهور يحبه، عقول الطيب. ليش هيك مستحي؟ حبيبي اهلا وسهلا. شلونك عقيل؟ الله يخليك. شو اخبارك؟ الحمد لله. جاهز انت؟ جاهز؟ جاهز ان شاء الله. عقيل، برنامجنا اسمه الساعة المجنونة. حلو. بخمس فقرات. تمام. راح اقول لك على 4 فقرات، والفقرة الخامسة انت تعرفها بالاخير، ما راح اقول لك عليها. Okay. جاهز؟ جاهز. طبعا اخوان، الفقرة الأولى اللي هي حياتك. Okay. شنو يعني حياتي؟ هي الفقرة اسمها حياتك. يلا. الفقرة الثانية اللي هي غمض عينك. غمض عينك يعني تمام. الله يستر. الفقرة الثالثة اللي هي خليك أسرع. يعني أركض؟ الفقرة الرابعة اللي هي صندوق الصور، والفقرة الخامسة قلت لك أنت راح تعرفها بنهاية البرنامج. إذا حكيها هسه غير صاحبك يعني. جاهز؟ Okay. عقيل، عندك 8 أسئلة. الفقرة الأولى اللي هي حياتك. أسئلة حياتية. مثلا السؤال الأول، شنو أكبر إنجاز سويته بحياتك؟ أكبر إنجاز سويته بحياتي رحت بيت الله. رحت العمرة؟ إيه، رحت عمري. مقبولة إن شاء الله، مقبولة. تقبل أعمارك. السؤال الثاني، شنو هدفك بالحياة؟ النجاح. بس. اي النجاح، يعني أطمح للأفضل. النجاح. السؤال الثالث، من هو الشخص اللي تعتبره قدوة إلك؟ أبوي. الله يحفظه. السؤال الرابع، شنو الشيء اللي تتمناه تغيره بحياتك؟ بس تقول اغنية انا. اي والله. اريد اشيله من القاموس. قاموس مال التاريخ. ايه. هو بي قاموس؟ ايه. اي اريد اشيلها. زين. بس ما تنشال، انشالت من يوتيوب بقت بالقاموس. والله اسمه مشروع. السؤال الخامس اللي هي العاب. لعبة تحب تلعبها مثلا بليارد، دومنة، طاولي، ورق؟ برياد. برياد. اي لاعبها ما برياد. هو اسمه برياد لو بليارد؟ غثك الهاي الكلمة؟ زين، انا اسال الجمهور، اسمه بليارد لو برياد؟ اي بالعامة. بالعامة بليارد. برياد برياد. مثل البانية، بانية لو بامية؟ هاي صدق، يا بامية لو بانية. شو تقول انت؟ انا اقول بانية. انا هم اقول بانية. خلاص. عقيل، طبعا شفت لك مقطع بالتيك توك تقول بي بطلوا كافي تمثلون تعبتونا وهيش تحكي. طبعا الله يرحم منتظر علي. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة ان شاء الله. الله يرحمه ويصبر اهله. طبعا هواي استغلوا، سووا الشهرة يعني شهرتهم خلوها ايه بالميت. بالضبط، يعني استغلوا موته، استغلوا الموتة مالته، سووا محتوى سووها، وهذا شيء غلط. وطبعا احب اقول لكم انتم جماعته، يعني استحوا من اهله مو منه، استحوا من اهله، استحوا من الغربة اللي تشوفكم. يعني مو كل شيء تصوير، مو كل شيء تفاعل، انتم عميان مال التفاعل، ما تشوفون قمتي، يعني غلط، هذا الشيء غلط. المهم عقيل، انا والله شفت المقطع مأثر بيك وشفتك تحكي من كل قلبك، لذلك سألتك هذا السؤال. نغير ال mood؟ يلا شغلنا معزوف. السؤال السابع من الفقرة الأولى، صورة من صورك تحبها، طلع ليها بالموبايل وعرضها قدام كاميرتك. خالة خفية. خالة خفية. حلو. هاي انت اخذت اياها. حلو، انا بعدستي المتواضعة طبعا، العدسة العنكبوتية. هاي مال صور. لا يعني صافي خايس. الله. انا سالتك 7 اسئلة. تمام. اريدك تسالني من عندهن سؤال واحد. okay، no problem. يلا اسالني سؤال واحد من ذني. انت سهلت. عقيل ركز وياي. والله انا مركز بس ما يعني ما انا مثلا سالتك شنو اكبر انجاز سويته؟ شنو هدفك بالحياة؟ من هو الشخص اللي تعتبره قدوة الك؟ من الشخص اللي تعتبره شنو؟ لك يا اخي ما اطبق التفكير، ما اطبق. يلا شنو السؤال؟ شنو ايه؟ بالحياة؟ شنو بالحياة؟ اكو قبل ونسيت هذا الشيء. شنو الشخص اللي تعتبره قدوة لك؟ اي ابوي طبعا، ابو ياسر. تحياتنا قدوتي ابو ياسر. ابو سجاد، ابو ياسر، ابو ياسر، ابو ياسر، تحياتنا لك. طبعا اخوان هنا خلصنا الفقرة الاولى اللي هي حياتك، ونروح للفقرة الثانية اللي هي غمض عينك. جاهز عقيل؟ شنو السالفة؟ غمض. حلوة. كلش حلوة. تمام تمام. الفقرة الثانية الكادر. شوف عقيل، هاي وصلة. okay. وهاي 5 صور. حلو. هذين ال5 صور راح افرش لك اياهن، بيهن ارقام. في شيء مو شنو؟ يلا صفتهن. okay. هذني 5 صور، ال5 صور مرقمات بالظهر. راح اقلبهن واشد عيونك، تختار لي صورتين، ايش تطلع لك بالصورتين تنفذ لي. حلو. تحدي. تمام. جاهز؟ جاهز. okay. هسه نشد عيونك بالبداية. okay. تكون ما تشوف عقيل. لا ما اشوفها. حتى ما تسمع. يا اخي بتضم اذاني. هو اريدك لا تسمع ولا تشوف. تسمع؟ ما اشوف. لا اسمع. بس ما اشوف. هاي هيك حياتي بدونك سجاد سمان. الله اكبر. زين. ضمه. جاهز؟ ضمه؟ 28 حرف باللغة العربية، استخدم بس 8 او هاي في 20. المهم هسه جيب قلاصك، الكوب، جيب موبايلك. عقيل راح اصبط لك اياهن بالتسلسل. okay. 1 2 3 و4، وهذا هاي الصورة الخامسة. خو ما جاي اشوف. لا قول والله. والله. هاي ايش قد؟ اقول ما هذا غيره. جيب ايدك. عليكم السلام ورحمة الله. شنو الاخبار؟ هذا لا والله مخطوبي. هذا رقم 1. اي. هذا رقم 2، هذا رقم 3، هذا رقم 4، وهذا رقم 5. حلو. لك حق تختار صورتين. تمام. okay؟ اختار. وانا 1 يعني هيك ويني بس هذا الواحد. اي اي اي. تختار 1؟ لا. يخوف 1. زين. هذا 2؟ اي. طلع 2. تختار 2؟ اي. هذا 2. طلع 1. متأكد؟ الحياة تجارب. زين 1 و2. اي. المهم خلي عيونك مسدودة. اختار رقمين اللي هو 1 و2. شنو سجاد؟ ضحك. قدامكم شوفون، ما نقول الا نفتح عيونه. زين. هسه انت عقيل نفتح عيونك. يلا. تمام. انت اختاريت عقيل، شو اختاريت؟ 1 و2. حلو. زين. نجي نكشف الرقم 1. هاي كاميرتنا، هاي العامة، لا تبغى. وشي غير راح اشوفه، شي لوتي انت. زين. هاي 1. هاي بعد. بصل. شمه؟ شمه؟ كادر وين الكادر؟ اعطيني بصل. شو مرتب ولك بصل مرتب. مكيف جاي يضحك. تراني YouTuber؟ لا. يعني اكله بشرفك سجاد. حتى لو عضه خفيفة او طلع لك بصل، انت اختاريت عقيل. نوب حايل، يلا تاكل. يلا اكل. نفذ. نفذ، جيت اقول لك نفذ. يلا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا تفاح، هو تفاح. ليش هالعضه الكبيرة هاي؟ ايش كبرها با؟ ليش هيك؟ اعطيني مي، اعطيني مي، هاك اعطيني مي، هاك اشرب مي. صار تنين. هاك. عوف هنا، خافوا بيهن هاي. بيهن بعد. يلا يلا بيهن بعد. هسه اختارت، قلنا رقم 1 طلع بصل. اي بصل لو بعده لا. يلا هسه رقم 2. اي جاهزين؟ رقم 2 جاهز؟ okay. انت اختارت رقم 1 ورقم 2، هسه نكشف رقم 2. رقم 2 هسه المعدة صيع. رقم 2 عنبة. طوني العنبه. اخ وهاي العنبه. لا كم ما بيها فلفل. ما بيها فلفل. قافليها هاي، قافليها. انت بس قل ليش من تجيب الحاجة تبتسم. okay okay نفذ. كان جعفلت هسه. يلا سمي بسم الله، سمي بسم الله. بسم الله. هذا وين؟ ايه اطفاء اخوان، اطفاء، خابرونا على الاطفاء. شوي طفي. زين؟ okay okay. بصل وعنبه. زين؟ طبعا اخوان للتوضيح نوضح لكم، عقيل اختار صورتين اللي هي رقم 1 ورقم 2. انا ما ردت اختار الواحد، رقم 1 ورقم 2، وطلع له بصل وطلع له عنبة. بس للتوضيح انه احنا عندنا 5 صور. الصورة رقم 5 العفو مثل ما موضح قدامكم مي، بس هو للاسف ما اختار رقم 5. والصورة رقم 3 اللي هي عصير، بس هو ما اختار عصير. والصورة رقم 4 اللي هي شطه، كلها حار. تحياتنا. المهم خلصنا الفقرة الثانية. عاد اشرب عصير اللي هي غمض عينك. اشرب عصير، اشرب اشرب عصير، اشرب. نروح انا وياكم اخوان وعقيل ناخذكم للفقرة سفره مدرسيه الثالثة. الفقرة الثالثة اسمها خليك أسرع. شوف عقيل، خليني أسولف لك إياها بما لا تهنى. تمام سولف. 20 سؤال، إذا جاوبت على 16 سؤال تاخذ آيفون 16. جيبوا لي الآيفون 16. جيبوا لي الآيفون 16. هذا خليني أقلب الأسئلة، الغشاش شفتك تريد تباوع. هذا الآيفون 16. صدق يعني؟ اي والله. هذا الايفون 16 حلالك اذا جاوبت على 16 سؤال. بس على كيفك وياك، بس شرط. والله 13 حتى ما ينسمع. ابو فاضل ام البنين مطموم طمي. زين انت جاوب واخذ ال 16. انا اجاوب انا. زين قل له وين اجاوب. عقيل 20 سؤال تجاوب على 16 بس بشرط سرعة. السؤال خليك اسرع، الفقرة اسمها العفو خليك اسرع. يعني شنو؟ يعني اعطيك السؤال الك مده 10 ثواني. okay ايش بيك ضايج سجاد؟ شنو الحقد هذا؟ سجاد غير هذه. يلا يلا okay جاهز؟ يلا. السؤال الاول. هشرب عصير بدعتكم. السؤال الاول عقيل. okay شلونك بالرياضة؟ شنو؟ شلونك بالرياضة؟ سنين العب وما صرت تعب. والكاظم. زين سؤال اول. ايه كم مرة فاز زين الدين زيدان بالكرة الذهبية؟ يا زيد الدين، اوقف لا تحسب، بس زيد الدين من هو؟ زيدان. زيدان مدرب. عيد السؤال، اوقف اوقف روح عمك. كم مرة فاز زين الدين زيدان بالكرة الذهبية؟ 5. 3 مرات. غلط. شنو؟ وحدة. صح. صح. صح، قال علايه هيجي. هيك طبعا. زين. الله. السؤال الثاني. اي. ما شوف هذا السؤال، ركز وياي، لك 10 ثواني عقيل. يلا يلا، مركز اني. ما هو الشيء الذي يمشي بلا أرجل ويطير بلا أجنحة ويبكي بلا عيون؟ ركز عقيل. ثعلب، لا. بس عيد السؤال. ما هو الشيء الذي يمشي بلا أرجل ويطير بلا أجنحة ويبكي بلا عيون؟ ركز، السؤال بلغز. واحد يحسب هذا. وقت. غيمه. صح. اشرب عصير مغط مطينيها قبل بالتيك توك. صح والله صح. حلو، عقيل عنده معلومات، عنده معلومات. زين، السؤال الثالث. اي، سالم. ماذا يطلق على صغير الأسد؟ شو لك لا، وقف وقف، بس وقف. شبل. صح. شبل شبل لو متر. صح. السؤال الرابع. اي، سولف. في أي يوم يأتي، ترى سهل. اي. في أي يوم يأتي عيد الحب؟ اقول لك السنه؟ التاريخ، يا يوم عيد الحب. يا مو انا ما حاب وانا عندي مشاعر. اوف، سنة 2014 كذي. خلص الوقت، خلص الوقت عقيل. راحت علي، راح. 14/2 عيد الحب، 14/2 كل سنة يجي. اي، يعني انا هسه قلت 14. قلت 2014. يا ستة الغي ال 2000. كان غير كل سنة هو. انا انطق، انا هسه شيء. زين، راح من عندك سؤال. ايش قد جاوبت الثالثة؟ الثالثة. يلا. زين، السؤال الخامس، ماذا تعني الكلمة الفرنسية ميرسي؟ Bonjour. بالعربية. يعني اقولها بالعربية. شنو يقول بس عيد لي. ماذا تعني الكلمة الفرنسية ميرسي؟ مسيو. غلط غلط، وخلص الوقت. مو ما يفهم. ما يفهم. ماذا تعني الكلمة الفرنسية ميرسي؟ يعني شكرا. ايه والزهرة. تذكرت؟ ايه، يفهمني يجي سجاد. يابا غير وتركز. يلا يلا. تركيز. يلا يلا، هسه راح اثنين. هسه اكمل. شنو هي؟ يعني اعطيك عبارة تكملها. تمام، ركز. اكمل اسم الكتاب ألف ليلة ليلة. عافية. صح صح. شنو قولت؟ تشرب عصير. عصير عصير اخوان، جيبوا له كرتونة مال عصير. السؤال السابع. ايه. جاهز؟ جاهز اني. ما اضخم انواع الحيتان؟ تمام، الثعبان، العربيد. غلط. العربيد. غلط. اي، غير العربيد. قدامك وقت. العربيد، التمثال، التمثال. غلط. الثعبان. غلط. الحية. خلص الوقت، خلص. عبد الروح. خلص الوقت. شو اقول لك بعد؟ ما اضخم انواع الحيتان؟ الحوت الازرق. شنو؟ والله عباله حيه. عيده والزهرة عباله حيه. الحيتان، ركز بالسؤال، ركز. اني ركز. زين، عباله حيتان. هسه اول كم سؤال جاوب؟ واحد، اثنين، ثلاثة، جاوب ثلاثة. خرب، انا عبالي حيه. جاوب أربعة وثلاثة ما جاوبهم. عقيل، خلي يعني فرصتك هذا إيه. خلي فرصتك قوية. تمام، ما يكون خاطره كله طيب. سؤال سهل وسلس. يلا تمام، انا جاوب عادي، يلا اعطيني بدون سوالف. واحنا اكثر شيء العراقيين نحبه. تمام. مسلسل سوري قديم اغلب العراقيين اقول لك يا شافوه. اغلب العراق شافوه. مسلسل سوري اغلب العراقيين شافوه، كلها حبته، معروف. ايه ما اعرف اسجل والله، سؤال صعب. مراد علمدار؟ غلط. لا، تركيا. دراح. باب الحارة، مسلسل سوري. ركز. باب، انا ما متابع، هم سوريين؟ والعباس ما ادري. ابوي انه راح علي الايفون. هسه قاعد اجاوب عليه يمكن. نكمل، بقى لك سؤالين. يلا. بقى لك العفو. بقى لك 12 سؤال. انت خليك. تمام انا جاهز. ما هي اسم القارة؟ شوف هي قارات يعني جغرافيا، اذا ما تعرف بالجغرافيا عقل هاي مشكلة. لا انا. ما هي اسم القارة التي توجد فيها البرازيل والارجنتين؟ المريخ. بريطانيا. غلط. امريكا شنو؟ امريكا الجنوبية. صح. لا تجيبه. صح جاي يغششوك طبعا. اكو لا ابو فاضل لا. صح. شفت هذا باعت علي يعيد. زين هذا هنا تثبت عراقيتك عقيل. انا عراقي. متى يصادف عيد الجيش العراقي؟ بعيد الجيش. لا. وقت راح يخلص. ماكو خسر، راح لل 16 راح، الله وكيلك هيك راح شوفه بعين. الجواب 6 كانون الثاني. 6 كانون الثاني عيد الجيش العراقي عقيل. نكمل. سؤال رقم 11. okay. في اي شهر؟ سهل. تمام. يعني حتى اذا الطفل يعرف. في اي شهر نزل القرآن الكريم؟ عجيب. في اي شهر نزل القرآن الكريم؟ 3 على قولتك، 4، 5، 6. والله ما اعرف. في اي شهر نزل القرآن الكريم؟ الجواب رمضان. برمضان؟ ايه؟ ما ادري والله. زين okay. سؤال رقم 12. عقيل هاي هنا شوية لازم تحرك عراقيتك. ماشي انا. من هو اول ملك للعراق؟ 1. شو اسمه هذا الطقيعان؟ 3، 4. مالك ابن. غلط. عبد الامير. غلط. 9. عبد الرافد. غلط. غلط. جاي يغششوك، جاي تمضمض، جاي يغششوك. جاي شوف خارج الكادر جاي يغششوك. عبد الكريم خاص. غلط. من هو الملك؟ من هو اول ملك للعراق؟ الجواب الملك فيصل. اي الملك فيصل. اي بس ما جاوبت. سؤال رقم 13. كم عدد ساعات اليوم الواحد؟ ها؟ شنو ما فهمت السؤال. كم عدد ساعات اليوم الواحد عقيل؟ 24. صح. هاي فنان. صح. صفقوا له يا ولد تصفيق. اي عقيل ركز وياي عقيل. حلو. سؤال رقم 14. شوية رياضيات. يلا. كم صفر في المليون؟ 3. غلط. 4. غلط. شنو هي؟ 5. غلط. 6. صح. عقيل وياك انا وياك ابدي شوف. غير فاشل. يلا. سؤال رقم 15. اي عقيل شو تشجع؟ الريال. انا ملكي. ملكي؟ ريال مدريد. شجع ريال مدريد. اي. سؤال رقم 15. okay. كم مرة فاز ريال مدريد بدوري ابطال اوروبا؟ مرتين. غلط. مرة. لا. 3. غلط. 4. غلط. شنو السالفة؟ غلط. كم؟ 7. 5. غلط. كم مرة فاز ريال مدريد بدوري ابطال اوروبا يا ناس يا عالم؟ انت ملكي. 15. خلاص الوقت عقيل. ما انت وصلت 10 وانت قمت اعد وراك. شلون ملك انت وما تعرف كم مرة فاز؟ دقيقة كريستيانو عبالي بعد لحد الان يلعب ويا الريال. والله. زين. تسمع اغاني؟ اي. اغاني قديمة تسمع؟ اي انا كلها. من المطربين القديمين تسمع؟ جورج وسوف. زين مطربين عراقيين؟ محمود تركي. سؤال رقم 16. مطرب عراقي صاحب اغنية انا وليلى. كاظم الساهر. يعني ليش ما عرفت كاظم؟ صح. ليش ما عرفت كاظم الساهر؟ شنو هي؟ ليش من قلت لك مطرب عراقي قديم تقول لي ماكو؟ نسيت. ما هو عطاني. سؤال رقم 17. الاكلة المفضلة عند الارنب؟ الجزر. صح. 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 صح يا ناس يا عالم. صح. صح. سؤال رقم 18. محافظة عراقية تبدأ بحرف الدال. ديالة. صح. صح. تهيبة هي. صح. فنان. سؤال رقم 19. ما هي عاصمة السعودية؟ الأردن. عقيل، ما هي عاصمة الأردن؟ شو اسمها قاعد بيها كريستيانو؟ أربعة. بس قول، بس قول شنو بعد ايمن جاوب. الرياض. صح. اي هو صح. مو قاعد بيها بالثواني كريستيانو؟ الأخيرة، بالثواني الأخيرة. زين، سؤال رقم 20. إيه. من هو أسرع، الضوء أم الصوت؟ الضوء. صح. فنان، ايش بيك خالد؟ صح. تحكي صدق؟ طبعا عقيل خسر ويانا مسابقة الايفون 16. بس انا فايز بمحبتكم. عافية. كذب ابو بعض كذب، لا اريد ايفون. عقيل، خلصنا الفقرة الثالثة اللي هي خليك اسرع، وما كنت اسرع. هسه نروح للفقرة الرابعة اللي هي صندوق الصور. حلو. okay. الكادر. ها ورق. إيه؟ هذني هم خمس صور بس بدون ارقام هالمرة. حلو. تمام؟ هم اصدقائك، مشاهير مو مشاهير. اني راح اللي تعرف هيجي. ايه. تمام؟ تمام. افرهن وراح افتح لك اياها. تمام. تمام؟ okay. تختار لي صورة واحدة تحكي لي ايجابياته وسلبياته. اختار. قال ولا لا. خير الامور اوسطها. الصراحة. زين. شوف شنو؟ الله الله الله. حلو حلو حلو. احكي لي ايجابيات وسلبيات بارق. بارق نبدي بمن؟ ابدي بالايجابيات. الايجابيات الحلوة. اي دائما نبدي بالايجابيات. بارق دائما يكيف الخير للعالم. زين. يساعد العالم. وقف هواي يعني. صحيح. اي وقف اشوفه هواي يساعد ناس. هواي يساعد صح. إيه. زين، اعطينا سلبياته. سلبياته يتفلسفل. يتفلسف. شنو؟ يتفلسف. يتفلسف يا اخي، لا تتفلسف اقبالي. تعرف شنو اطفيك؟ لا شاخ وياك مو زين، هو هاي يتفلسف، يا تتفلسف قبالي. زين. بارق. حلو. يعني هيك. اي بعد. بعد شنو؟ زين شعرك، ما زين شعرك صغير انت. اي خالد. المهم كلمة اخيرة البارق. اموت عليك بارق، واتمنى اشوفك يعني انجم واحد بالدنيا، وانت فعلا انجم واحد بالدنيا. ان شاء الله. طبعا تنصرك ان شاء الله. كافي كافي. ان شاء الله بارق راح يكون ضيفنا بالحلقات الجاية ببرنامج الساعة المجنونة. بروق نورت وشرفت. طبعا هسه نروح للفقرة الخامسة واللي هي الفقرة المختلفة. شوف عقيل، هسه احنا راح نغير هذا ال location، نروح لغير location ثاني. هاي الفقرة راح اسولف لك اياها واحنا نروح لل location الثاني. طبعا اخوان وصلنا وياكم للفقرة الأخيرة اللي هي انصح نفسك. هاي الفقرة اللي قلت لك ضامة عليك عقيل، فقرة انصح نفسك. قدامك مراية وتشوف نفسك. انا راح اكون خارج الكادر، اريدك تحكي ويا المراية وتنصح نفسك كعقيل ينصح نفسه. تمام؟ ترى ما تكمل انا راح اجيك. تمام. طبعا هاي اول مرة انه اوقف قبال الكاميرا او قبال مراية وانصح نفسي. عقيل لازم تبطل طيبة قلبك. هواي اكو عالم واكو مشاهير الاغلب استغلوا طيبة قلبك واستغلوك، وهواي تنمرت وحكيت. بس هذا التنمر من احكي مو بقصة يعني استنقص من المقابل، لا، احكي للضحك للفكاهي هيجي. بس اتمنى يعني وراح اوعدكم انه هذا الشيء ما راح يصير وما راح يتكرر. ان شاء الله وعدكم وعد، اقدم لكم شيء حلو وما تضوجون مني. هواي يعني من الاصدقاء حكيت عليهم وانا جدا اسف، واسف منكم طبعا. ان شاء الله اقدم الافضل واغير من عقيل السابق يجي عقيل الجديد، فان شاء الله خير. أول مرة أشوفك بهذا اللون المختلف. ايه. هاي الفقرة كانت مختلفة طبعا، أعتقد أول مرة برنامج عراقي أو هاي يعني باليوتيوب تطلع هيك فقرة تطلع وياها مشهور ينصح نفسه. سمعت كلمات أثرت بي والله. يا رب اشوفك بعلى المراتب، والله يوفقك والله يبعد عنك اولاد الحرام، موفق ان شاء الله. طبعا الى هنا اخوان نختم وياكم برنامجنا البسيط، برنامج الساعة المجنونة، وشفتوها البرنامج كان سلس وسهل. انتظرونا مع ضيف جديد مشهور فنان شاعر، راح تكون وهواي ضيوف بهذا البرنامج. خلوكم ويانا، اشتركوا بالقناة وانطوا لايك، وشكرا عقيل حبيبي، مع السلامة، كل التوفيق.